إن المتقين في جنات ونهر. ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله. لست عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. الله زدت زدت. والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله